وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا روح قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم وزيد بن ثابت تسحرا فلما فرغ من سحورهما قام نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة فصليا فقلنا لأنس بن مالك كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة قال كقدر ما يقرأ الرجل 50 آية باب طول الصلاة في قيام الليل. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فلم يزل قائما حتى هممت بأمر سوء قلنا ما هممت قال هممت أن أقعد وأذر النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال तो मैं पढ़ा तभी अपने से आप फरमाया जहाँ तक तो बड़ा जाने लगा फिर उसका कभी जान क्या था वो जब मुझे ख्याल आया बैठना और दूर को मत करना उससे